العراقية أشرف من اللي نايمين، وأشرف من اللي يطالبون بحق شعبهم وهم خاتين ببيوتهم. هاي المرأة العراقية، هاي البطلة، هاي المرأة العراقية اللي ما تخاف، اللي ما تخاف من الرصاص، اللي ما تخاف من الطلق الحي. يا الله، الله ينتقم من الدولة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. يا رب خذ جنودك من السماء، يا رب جنودك من السماء، يا رب، يا رب. هاي المرأة العراقية.